الحارس الكابيتان صلاح الدين او الحارس صلاح الدين بشياب. اذا اعطيت انطلاقه المقابله. حمزه افصال رقم 2، 3 زكريا حمدي، 4 سعد ايت الخرصه، 18 اسماعيل الحرشي، رقم 21 حمزه الجنتي، رقم 22 ضربة خطأ أمامنا المدرب عبد الحي بن سلطان الذي يسعى في هذه المقابلة أن يذوق طعم الانتصار، والجماهير تنتظر هذه المقابلة منذ موسم 2011-2012. هنا فرصة إمكانية، هنا الحارس في المكان المناسب رضا بوناكا كابتن الفريق كما قلت منذ موسم 2012-2013، موسم اللي عرف هنا المحاولة الماضية وكذلك المتابعة الجيدة من رضا بوناكا، في حين غادر الفريق مجموعة من اللاعبين على مستوى تشكيلة فريق النادي المكنسي ممن حققوا الصعود والانطلاقة من الجهة اليسرى. الفرصة الإمكانية لفريق المغرب الرياضي الفاسي، يلعب بشكل جيد على دار الدفاع، يقع في المحظور، يقع في المحظور، ويتمكن المغرب الرياضي الفاسي من الحصول على ركلة جزاء مع بداية اللقاء. نقطة الانعطاف في المقابلة، نقطة تغيير جميع السيناريوهات هنا أمامنا في الصورة بطبيعة الحال. المهاجم ماتاردي، المهاجم البوتسواني، لاعب منتخب بوتسوانا واللي تم توجيه له استدعاء من اجل الالتحاق بالمنتخب البوتسواني في الاقصائيات الافريقيه المؤهله لكاس افريقيا بالمغرب. هنا تصويبه، رضا يا رضا، رضا وكل الرضا لاداء رضا في هذه المقابله مع بدايتها. دخل في المقابله بشكل جيد الان من دون شك ان رضا بوناكا سيقدم مباراه كبيره، سيقدم مباراة كبيرة. الكابيتان وحمزة الجنتي يضيع ركلة جزاء مع بداية اللقاء. ضربة خطأ لصالح القدام، تلعب الكرة الآن، لا زالت متواصلة المحاولة. صلاح الدين شياب يطلق الشياب ويرد على رضا بوناكا في تصدي جيد جدا في الكرة الماضية. الربجة في الكرة الثابتة، تارة تجد محمد بزار في الجهه اليمنى وتارة في الجهه اليسرى في تبادل الاماكن واللامركزيه. هو العنوان الذي يعتمد عليه عبد الحي بن سلطان على مستوى الشق الامامي وعلى مستوى الاجنحه. هنا الفرصه من بزار من جديد، او هذا الخبشي، والتمريره كانت في اتجاه الديب الذي لم يكن على موعد مع تهديف من خلال هذا المقابله. زهير الديب القادم من قدس تازا. نبقى مع هذا المحاوله. الجناتي ابن الماس، على هذا الأساس اختاره المدرب رجل الاختصاص في الكرة الثابتة، لكن رضا بوناكا ثابت في أداء. نتيجة اللقاء أكيد لو كانت الجماهير كانت ستكون مباراة أخرى بإيقاع آخر. فرصة إمكانية، خروج موفق لحارس المرمى صلاح الدين شياب، خروج موفق لحارس المرمى صلاح الدين شياب. نبقى مع هذا الكرة الجنتي في تنفيذ لصالح الماس، تلعب الكرة الآن، ترتطم بالجدار، الكرة مرت سلامات، الكرة مرت سلامات، كانت قريبة من أن تمنح هدف أول في اللقاء لصالح المغرب الرياضي الفاسي. تلعب الكرة، ترتطم، تعود من جديد، كانت متابعة بهكذا الطريقة. عبد الحي بن سلطان اللي كيلعب ضد فريقه السابق فريق المغرب الرياضي الفاسي اللي اكمل معهم الموسم الماضي بعد مغادره طريق السكتيوي، لعب معهم 9 مقابلات كما قلت، حقق انتصارين، تعادلين و5 هزائم، تمكن خلال 9 مباريات من تسجيل 9 اهداف ودخلت مرماه 12 هدف. اليوم مع فريق القدام لازال يبحث انتصاره الاول. فرصه فرصه فرصه، ديب زهير اعتقد الجميع انه اصيب، لكنه اتى يصيب بشكل جيد وينهي المهمه ويعلن عن بدايه الحس التهديفي لفريق النادي المكنسي الذي ظل صائما، ظل في صيام ل4 جولات، الخامسه كانت ثابته. زهير الديب ضربهم في مقتل بهكذا الطريقه في دار الدفاع، خرج من بين الجميع، لكن قتالية جولوز وتمريرة جولوز من دار الدفاع أتاهم زهير الديب يعلن عن أولى الأهداف لصالح القدام على مستوى هذا المقابلة.
هدف في اللحظات الأخيرة زهير الديب، وهذا الإصابة أعطته فرصة من تجريب عناصر اللي أكدت أحقيتها بالرسمية. هناك كرة لصالح الماس على مستوى الدقائق الأخيرة، فرصة لا زالت متواصلة للإبعاد من دفاع النادي المكناسي الذي حافظ على نظافة الشباك حتى صافرة نهاية الجولة الأولى حسب قرار حكم اللقاء أشرف برادة الذي يعلن عن صافرة نهاية الجولة الأولى، ولكن هنا بطاقة صفراء في حق معاذ كولوس على ما يبدو. لأن نهاية الجولة الأولى بتقدم فريق النادي المكنسي بهدف أتى في اللحظات الأخيرة من توقيع المهاجم زهير الديب. الاسم الثالث الذي غادر تشكيلة فريق المغرب الرياضي الفاسدة لحظات، وسيعلن حكم اللقاء على بداية إذن بالفعل بداية تفاصيل الجولة الثانية في هذا الأثناء بصافرة حكم اللقاء أشرف برادة الذي يقود هذه المقابلة بمساعدة الحكم المساعد الأول محمد نغشة، وكذلك محمد حسين ثلاثي من عصبة اللي كان عنده عرض من الزمالك المصري لكن اختار أن يوقع في صفوف فريق المغرب الرياضي الفاسي، في حين ماتار ديايي هو سينغالي وليس بوتسواني هو كابيلو سيكانيا. أجل التصحيح تعود الكرة من زهير الديب، زهير يقدم مباراة جيدة وتسديد من جانب بطبيعة الحال محمد بزار، كرة على العارضة الأفقية لمرمى الحارس صلاح الدين شهاب. أشرف هرماش الذي يبحث عن الحلول في خط الوسط، حكم كان قريب من عملية يشير إلى ضربة مرمى لصالح فريق النادي المكناسي. أمامنا في الصورة أشرف هرماش. هنا فرصة الانعطاف، فرصة قتل اللقاء بالنسبة للكوديم. الكوديم تمريرة جيدة والإنهاء كان بهكذا طريقة من جانب البديل أسامة أو أنس المهراوي، والتمريرة كانت من إسماعيل محراب نسلم الجهة اليسرى كيمرر في اتجاه أنس المهراوي الذي لم يكن على موعد مع التهديف من خلال هذه المحاولة. استلام الكرة من جانب أنس المهراوي، تلعب الكرة في اتجاه إسماعيل محراب، إسماعيل ينطلق، إسماعيل يراوغ، فرصة للكوديم، فرصة، الخطأ موجود، البطاقة الصفراء ستكون حاضرة وهي الثانية. اصفرت فاحمرت الجبلي يغادر تفاصيل اللقاء، البطاقة الصفراء الثانية بعد ما تلقى البطاقة الأولى في الجولة الأولى. إدريس الجبلي يغادر المرتدة. إسماعيل محراب كما قلت كان التغيير المنتظر بنظر لظروف المقابلة. حكم اللقاء يتوجه للفار، هل هناك من قرار آخر، من قرار بديل، من قرار مغاير، أم تأكيد للقرار الأول؟ أشرف برادة يتوجه للفار. إذن سنرى هل سيلغي البطاقة أم سيعطي بطاقة حمراء مباشرة. هنا نتابع أم كان هناك تسلل أم ماذا. بداية الهجمة كان الخطأ موجود، ناس سيحاول أن يلاحظ ما إن كان هناك إن كان اللاعب إدريس الجبلي هو آخر مدافع، إن كان هو آخر مدافع حسب قرار الحكم والسلطة التقديرية للحكم سيوجه ويشهر البطاقة الحمراء مباشرة. سنرى بعد العودة للفار. إذن سيلغي البطاقة الصفراء الثانية وسيعوض ببطاقة حمراء على الأرجح لأنه حسب الصورة التي شاهدناها بناء على الفار هنا نلاحظ بطاقة حمراء مباشرة. بالفعل بطاقة حمراء مباشرة، وبالتالي كان آخر مدافع إدريس الجبلي بطاقة حمراء مباشرة، أو 5 مدافعين على مستوى المعترك ولاعبي الحائط. كرة مرت محادية لمرمى الحارس صلاح الدين شهاب. الكوديم في طريقه نحو حصد الانتصار الأول مرورا بوسط الميدان. يمكن نقولوا بأنه الحل الآن الذي لا زال فقط للمغرب الرياضي الفاسي هو اللعب على الكرات المباشرة والكرات الطولية، لأن أصبحت هناك أخطاء على مستوى التمرير. فرصة للكوديم، خلاص
خلاص انتهى الصيام، انتهى الصيام. أنس يا أنس المهراوي يتمكن من إضافة الثاني للنادي المكناسي، حسرة بطبيعة الحال لصلاح الدين شهاب الذي كان تواقا لأن ينتقل المنتخب الوطني المغربي وهو قادم من انتصار رفقة الماس، لكن عزيمة النادي المكناسي كانت حاضرة في الجولة الخامسة. هنا إسماعيل العنصر الذي قلب تفاصيل المقابلة في الجولة الثانية، إسماعيل محراب، والبديل كذلك أنس المهراوي. تدوين اسمها ضمن قائمة هذه اللائحة التاريخية. هنا كورسة للساعد نهاية الخرصة، كرة بالراسية على العارضة الأفقية لمرمى الحارس رضا بونغا. الوقت في طريق النهاية، الوقت لم يتبقى فيه كثير، والنادي المكناسي وفي هذه الأثناء